أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. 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 ما شاء
قوة إلا بالله ما شاء الله لا قوة إلا بالله